مستمعي التوربيني اف ام في كل مكان، يسعد مساكم يا رب. بمناسبة عيد المرأة العالمي، كل سنة وكل أم وكل أنثى وكل بنت بخير يا رب. مهما اتكلمنا ومهما نقولنا هنفضل برضو مقصرين في حق الأنثى. لذا وجب التنبيه، تكوس الهوى تناديني وتجابي روعة الأفق، يهتز لها المدى إلى أن تلامسني وتقول لي: لا تكلمني بلسانك، تبسم فقط، سأعي ما ترمي إليه، حدثني بملامح الصمت، سأرمق حديثك بصمتك وهو صمتك بضجيج البراكين والحمم، تكتب شعرا بعينيك وتعزف لحنا بابتسامتك، فأنت وأنا كالطبيعة نجمع بين كل التناقضات كالروح الواحدة في جسدين منفصلين، نتقاسم كل التفاصيل الشكلية والروحية، حتى إذا ما رأونا الرأي ظننا إننا في أشهرنا التسع ضمتنا روح من واحد. أنت الروح الساكنة في الوجدان، أشعر بحرارة كفيك وبطيبة عرقك، حتى وإن لم تكن أمامي أتمادى بخيالي وأقتحم كل المسافات الممنوعة في شارع التعقل، أجند مساحات في بلاط شارع سيد العقل. كل سنة وانت طيبة وبخير، أجدك نصف آخر لي وكأنك تسرق الحروف من شفتي وتلمح نبضات تفكيري فتقاسمني إياها بصمتك. أرى فيك البحر حين يهيك والأرض حين تهتز، أراك شمسا في النهار وقمرا في الليل، أرى فيك النجوم، فأنت أنا وأنا أنت وأنت العالم أجمع. هي معادلة صعبة ولكني حللتها بدرجة امتياز. ألم أقل لك إنني أرى الجمال في عينيك وحدك؟ دعنا نرمي إلى المدى البعيد ونشرع مفاتيح النهار بعيوننا وقلوبنا. حين أهمس لك بالحرف التقطي بقايا واصنعي منها عاصفة من الحديث، فأنا أحب حديثك. انزعي من فؤادي آهات تؤلمني، فالنص عبر سبل الصمت وسرق أنفاسي ويمزقني الشوق لك. كل شيء من حولي يدفعني للاشتياق إليك. أعلم أنني أدندن على الوجع وليس هناك ما يؤلمني، ولكن خشية الفقد ترعبني فأسرح بخيالي وأتلمس لقاء من لقائك وشروق من غروب وعودة من غياب، فالسبيل أمامنا لا يكتمل بغياب أحدنا. أولست روحة واحدة يا خليلي؟ سبحان من جمع القلوب وفطرها على الحب وخلق الأرواح لتؤنس أرواحا أخرى. هنيئا لي بروحك وهنيئا لروحك بك، ويسعد مساكم يا رب. ونسيبكم مع أغنية سهرتنا أمال ماهر أنا حبيت.